أنا تو قاعدة نخدم في داري معناها حرة، نخدم بعقلي ومرتاحة في مخي ولا نخرج لا نغادر داري لحتى شيء، نطيب فطوري ونجي نخدم براحتي معناها الارتزان معناها إنها كونت روحها في المجتمع، تكون روحها معناها وتولي هكا معناها تولي عندها شخصية معناها إنها وصلت وحاربت وبدلت برشا حاجات في دارها، معناها حتى المجتمع يولي يشوف لها بنظرة أخرى معناها.